دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. والله لا يهدي القوم الظالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين عليه صلاة الله، ما لاح بارق وما أن رعد في صدور سحابي، عليه صلاة الله. ما خط كاتب وما قرأت عين امرئ لكتابي، عليه صلاة الله. ما شب يافع وما حن شيخ مدنف لشبابي. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. وإن من البيان لسحرا وإن من الشعر لحكمة، ولولا خلال سنها الشعر ما درى بناة المعالي كيف تؤتى المكارم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام من هدي الكتاب المنزل على جبال أبها البهية يرتلى. كمل لبها ومير بها وللعهد والولاء. سلام من هدي الكتاب المنزل على جبال بها البهية يرتلى. لبها ومير بها وللعهد والولاء، للدار والديره وللمال والملا. إنه رحيق النحل وأحلى من الحلا، وإنه شفانا والطعام المفضلا. وانا وزخات المطر والحياجين بها نحبها في الله وبها تحبنا. لا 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 نحبها في الله وبها تحبنا. نظمت القاف بعد القاف يوم القاف ما يدري، وحملته بساط الريح يوم الريح نجديه، وحملته لهيب الشوق والآهات من صدري. وقلت ارحل بمان الله وسلم على الجنوبية، على ذكرى فراق بها عبرت وعبرتي تجري على الخدين مثل النار كيه من بعد كيه. ألا يبها وفرق بها صبرت وملني صبري، قطار العمر فوتني وانا صابر على النية. ألا لا تلوميني على بعدي على هجري، ترى ما خنتنا العشرة ولا اللي صار بيديه. أبيعك يا صحاري نجد في سوق الهوى، واشري جبال بها ومطلبها عسير وهي عسيرية. أنا منها اشرقت شمسي، أنا منها اشرقت شمسي، وأنا منها طلع فجري، وأنا فيها شربت العز في كاسات عصرية. وأنا وبها إذا جليل نسري والقمر يسري، على ضوه نشد الحيل في درب الهواوية. وأنا وبها ونجم سهيل نتقابل ومن بدري تجينا فوق بيض الخيل ذكر أحلام وردية. وأنا وبها وكاس الهيل وأنا أجيبها بدري وأغني له وأقول يا ليل قل تحيا العزوبية. ولا يا قاف ولا يا قاف سر تخاف في درب الهوى العذري، بدرب الخير حث السير تصل رضف عصرية. وخذ يا قاف ما قلته، و10 سنين من عمري تعيش بها جبال بها أموت وديرتي حية. تحية تعيش بها جبال بها أموت وديرتي حية. صح لسانك وطال عمرك. سلمت. رحبوا معي بالشاعر المبدع المتألق محمد بن نغموش.
أحد شعراء الساحة الصريحين، وصاحب المبدأ في الكلمة الحق والرسالة الهادفة. شارك في شاعر العرب، وله العديد من المشاركات الإعلامية، ويعمل على فيديو كليب قصيدة حبيبة السمراء. فليتفضل شاعرنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام، حياك الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ثنتين ولا كيف؟ نبدأ ثنتين ولا وحدة؟ وحدة؟ نعم. ما ودك أنا لحالي الليلة. براحتك. براحتك. صلوا على النبي. صلى الله عليه وسلم. القصيدة الأولى أنا أهديها للملتقى هذا، وأهديها لخيمة أبها السياحية. تستاهل. سجيت في الأرض الوسيعة بلقدام، وبتيت شوفي في ديار وبلادين، وخاويت ناس من بين رديان وحشام، ما شفت خوة زي خوة هالدين. ونعم. سجيت في الأرض الوسيعة بلقدام، وبتيت شوفي في ديار وبلادين، وخاويت ناس من بين رديان وحشام، ما شفت خوة زي خوة هالدين. ناس اللي دين الواحد الفرد خدام، لو أمر الله خاضعين ومطيعين، الركع الخشع صلاة وفي الصيام، الذاكرين الله في العسر واللين، يوفون بالنذر ويقيمون الأحكام، وهم من يرث دور الرسل والنبيين. الأمر ما يستقسمونه بالأزلام، باللي كتب رب المخاليق راضين. العم سام إهابهم جعلها السام، لأنهم على مبدأ الحقائق مصرين. أوسكار ليفي قال من عدة أعوام، صهيون سيد مفسدين الميادين، من قينقاع الغدر في فجر الإسلام حتى عهد شمعون بيريز ذا الحين، ما تضرب الذل أخلت كل حاخام إلا لما ذكر الرجال الميامين. أقول سلام. من قينقاع الغدر في فجر الإسلام حتى عهد شمعون بيريز ذا الحين، ما تضرب الذلة خلت كل حاخام إلا لما ذكر الرجال الميامين. أقول يا أهل الدين قدام قدام، نسوقهم سوق الغنم والبعارين، حنا لكم وانتوا لنا درع وحزام، حتى لو ان عن بعضنا بعيدين. يا سلام يا سلام. أقول يا أهل الدين قدام قدام، نسوقهم سوق الغنم والبعارين، حنا لكم وانتوا لنا درع وحزام، حتى لو ان عن بعضنا بعيدين. ذنوبي تخيم على دروبي خيام، لكن قلبي مع جموع المصلين، لا ني بليبرالي ولا ني بنمام، واعوذ بالله من فعول الشياطين. لا شك يا بعض اللحى خلفها هجرام، قصير ثوب ومن كبار المعادين. سلامتكم. سلمت سلمت. واقول يا اهل الدين قدام قدام. رحبوا معي بفارس الأمسية الثالث محمد بن دوحان البشري، شاعر مبدع وصاحب حضور شعري مميز، له العديد من الأمسيات الشعرية على مستوى الوطن. حياه الله وبياه معنا في هذه الليلة. أهلا بالأستاذ محمد. الله يحيي، بس سريع يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. أولا أشكر الله سبحانه وتعالى، ثم أشكر القائمين على هذه الخيمة الدعوية، أسأل الله يوفقهم ويبارك في جهودهم وأوقاتهم، وفي حضوري في هذا المكان هذه الليلة الفضل يعود إلى الله سبحانه وتعالى، ثم إلى أخوي وأستاذي الكبير محمد بن نغموش. الله يسعدك. فضل الله يسعدك. أقول يا من بيدينه تصاريف الأمور، يا عال من جهر النفوس وسرها، رحمتك لا من حصلة ما في الصدور، وأعوذ بك نار تلظى حرها. يا من بيدينه تصاريف الأمور، يا عال من جهر النفوس وسرها، رحمتك لا من حصلة ما في الصدور، وأعوذ بك نار تلظى حرها. يا الله يا رحمن يا البر الغفور، تغفر لنفس طول ملها غرها، لا جت بيوم الحشر ميقات النشور. يا رب ترهي رحمتك وتسرها، وأعوذ بك دنيا كما موج البحور، عند اصطفاق الموج يسمج درها. كم واحد تفتح لها أبواب السرور، ما يدري إن قبالها في ضرها. أكبر. كم واحد تفتح لها أبواب السرور، ما يدري إن قبالها في ضرها. الحية الرقطة تبادلها الشعور، لين يتبين كرها من فرها. تحكم به النابين وتبث الشرور، تحكم به النابين وتبث الشرور، وتجر خملاته عليه تجرها، وليصبح بدنياه مختال فخور. قامت تلوى وتطاير شرها،
قامت تلوى ويتطاير شرها، ولو شاف من ملك الممالك والقصور حاش الكنوز الطايلات وصرها. تاليه وش تاليه يكون القبور، يجمع الميارث لجل يثرها، ونحس في موته وسط عرقه يدور. قام يتنعى طر جيبي طرها، ولا من أول لا تهيا له حضور، يشوف سن البخل قبل يفرها. الدرب موحش مظلم مما فيه نور، وشريعة الله نور منه قرها. مطبقين السنة طوال الشبور، خطل الإيمان أقول لله درها. قلوبهم شامت عن الدار الغرور، شامت عن الدنيا كفى الله شرها. كفى الله شرها، كفى الله شرها. سلمت صحت لسانك. وهذه الجولة الأولى مع الثلاثة النجوم المميزين، نطلب منهم جولة أخرى ونعطي كل شاعر مجال بقصيدتين، فليتفضل الأستاذ مرعي. هبت رياح من وراء ماي الخليج اليعربي، ما حركت ماي الخليج وحركت نخل الحساء. هبت رياح من وراء ماي الخليج اليعربي، ما حركت ماي الخليج وحركت نخل الحساء. يا ويلها ما كانت إلا ذنب عبد مذنبي، مصبح عليها الصبح حتى حاطبه ذنب المساء. وانا ولو صنفتها تحت البراقع والعبي، أعيذها من وسوسة شيطانها لا وسوسة. ماني بحول الشارقة ولا بحول أبو ظبي، أنا أبعد من الشمس عن واد وليلة عسعسا. أنا أبعد من البعد عن نفسي وهذا مذهبي، والنفس والدنيا وحب الذات وإبليسي خسى. من يوم نادى نوح من يركب فهذا مركبي، ركبت والعالم رسوا إلا خيالي ما رسى. عذاب يا دنيا العنا والسبع في جلد الظبي، والصايم اللي ما لقى الا كاس خمره واحتسى. ما يختبر بن باز فيما قاله الله والنبي، إلا النوابغ في طعام وفي شراب وملبسا. يا ليتني شفت الرسول أنا وخي وأمي وبي، ولا فقدنا ذكريات النصر في عصر النساء. يبكي على النصراني اللي ذاق حب الأجنبي، ويضحك على قبر ابن عمه واحد قلبه قسى. ولا رضع ليل الهموم إلا امرئ القيس الصبي، ولا سراه إلا فتى من بعد ما كبر ونسى. حوادث الأيام تتكرر على عقل الغبي، لكن من لا يقرأ التاريخ يتقطع أسى. يا صادرة يا واردة روحي وعودي وتعبي، وأنا على باب انتظارك يا لعل ويا عسى. يا لعل ويا عسى صحة لسانك. والقصيدة الأخرى التي تختارها لنا يا أستاذ مرعي. توكل على الله يا سحاب بكيت العام، توكل على الله واذرف دموعك الليلة. سنة وانت من جده يلبها إلى الدمام، ولا صبر في قلبي ولا في يدي حيلة. توقع دموعك سايل على خدود ايتام، وتسقي لها الشيبان في كل تهليله. سرى البارق اللي ما سرى في اليمن والشام، على نجد وتحرى ورا بارقه سيله. مسافر ولي في مسح خفي 3 أيام، ومن بعدها بغسل الرجل واشيله. لو انك تحطم في سباق الكرام ارقام، تجملت مثل اللي ذبح للعرب خيله. ولو انك تخاف الله في اخوك في الاسلام، رحمت الضعيف اللي على درب تحويله. أنا أقولها وأقول بدري على الأنغام، تحرك شجون الشاعر اللي سرى ليله.
من أيام والدنيا تهادى على قدام، من أول بزوغ الفجر، من أول بزوغ العمر لآخره واصيله، وعيني عليها عين ذي لو انه نام، يرى من ورود الحب ورده وتشكيله، وعش البلابل مثل قصر أكبر الحكام، وقوت البلابل حبة من محاصيله، تعدى حدود الجاذبية ولا يلام، ولا واحد من ناس يصل مواصيله، يصلي على القبلة وهو في الصلاة إمام، ويخشع حمام الحي من حسن ترتيله، وخير ترى يا من يرى في المنام أحلام، وشر ترى يا من يدحدر معاميله، وسلم لي على الشنق ما دام في صدام، فلا واحد وقف ما واقف من جيله. سلامتكم. سلمت. أهلا وسهلا. شاعرنا محمد بن نغموش اختر لنا لؤلؤتين من لآلئك المعروفة التي تتحف بها جمهورك. يسعد قلبك. اللآلئ هذه تسلم. احنا ما سمعنا شيء لا تلمني. ابشر ابشروا. يقول أشوف الناس في هاليوم يا ثوار يا شعار، وأنا محتار وين أروح، لكن يلا التسهيل، أبى أبعد عن سياسات الدول وأعكف على الأشعار، ولو كان الربيع العربي ما يحتمل تأجيل، لكنها تشدني نغمة موسيقى نشرة الأخبار، خصوصا لا ظهر لي في الخبر تشويق مع تمثيل على حروة خبر طيحة حمار القايله بشار، حمار حمار وابن حمار حتى لو يقص الذيل. على حروة خبر طيحة حمار القايله بشار، حمار حمار وابن حمار حتى لو يقص الذيل، نقول الثور ما يصهل فلا تتعب ولا تحتار، فعيا اللي يحط السرج فوق الثور بين الخيل، أفضل عيشتي مع ربعي بعزه وباستقرار، ولا كوني رئيس في الضحى وانشاد تالي الليل، وابي سجن ينظم لي حياتي داخل الأسوار، ولا حرية تجلب علي الهم والتنكيل. إذن بقعد مع الشعار واترك ما حدث ثوار، وربعي يبخسون الشعر، ما ابغى لجنة التحليل، ولا في خافقي جني، ولا عبد يدق الطار، ولا اني برض عبقر مع غبايا الخلق حطوا شيل. الله. ولا في خافقي جني، ولا عبد يدق الطار، ولا اني برض عبقر مع غبايا الخلق حطوا شيل. قصيدة واضحة ومباشرة ولا بها أسرار، رؤوس أقلام في موضوع ما خشيت في التفصيل، ومغزاها وفارسها ملك ذو مرة جبار، خضع للرب عند السدرة إجلال له تبجيل، مغارة الأربعين وقاسيون ومدمع الأحجار، تذكرنا بدوره في حدث قابيل مع هابيل، وموسى يوم شق البحر واغرق عقبه الفجار، فقام فرعون في فمه ورده في بلاد النيل، بواد غير ذي زرع ولا بهمة ولا أشجار، جعل زمزم يجود بماه من تحت رجل إسماعيل، هو الناموس في العهد القديم وفي بعض الأسفار، هو الروح المقدس عندنا في محكم التنزيل، لو أن المصطفى سرح له يدمر ذرى الكفار، لكانت الأخشبين مبدلة عن شكلها تبديل، ملك لا يأكل ولا يشرب وما هو من التجار، خذ من شكل دحية شكل للتبليغ والتوصيل، ملك ما شره الشعار لكن أيد الشعار، لو ان حسان حي قال يا شعار شدوا الحيل، ملك يسجد لبوي بفخر لا استعلاء ولا استكبار، ينفذ أمر ربه ما بحث صرفه ولا تحويل، ولعين الخلق لم يسجد بحجة مارج من نار، عليها اللعنة العظمى من أول جيل لآخر جيل. آمين. ولعين الخلق لم يسجد بحجة مارج من نار، عليها اللعنة العظمى من أول جيل لآخر جيل. حقيقة الأمر ما شفته، لكن نعمة الأبصار عطاناها الولي واثبت عليها القول والتدليل، وصفته وصف عادي مقصدي ذكرى وللتذكار، وهو موصوف عند الله ولا هو بحاجة للتجميل، عقيدتنا عنه ما تختلف لو تختلف الأقطار، مع بعض العقائد بيننا في حاجة للتعديل، فوارق في مذاهب أمة وحده في الأفكار، مثل ما الفرق في التعبير بين الظل والتضليل، شهادتنا هي التوحيد
ومحمد هو المختار، ونشهد إن أمين الوحي من رب البشر جبريل. فلو كنا على هذه الثلاث بعزم واستمرار قفلنا نشرة الأخبار والتأويل والتطبيل. سلامتكم. سلمت صح لسانك. الثانية، اسمحوا لي أرحب بالجميع بصفة عامة وبصفة خاصة. أرحب بالشيخ ثابت بن سعد بن نغموش، حضورك والله شرف وإضافة لي والله للجميع. الله يحييه، هلا وسهلا، حياه الله. يقول أرحب يلا حيا. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم على رسول الله. ترى الكبس في عيني ما أشوفك زين. أرحب يلا حيا. المنشد المتألق موجود علي بن دحمان، الله يحييه. الله يحييه، هلا وسهلا. ولازم لك من ليلة هنا بإذن الله. الله يحييه. تفضل يا ابو. يقول في شخص مات مستشهد وهو في غزة، وفي شخص مات مستشهد بلي غزوة. كان عندي صاحب نقدره وعزه، احسب انه من هياطه في المجالس عزوه، اثر سرواله خرق واكياس رز المزه، والعرب لما تحاكى ياخذونه هزوه. في شخص مات مستشهد وهو في غزة، وفي شخص مات مستشهد بلي غزوة. كان عندي صاحب نقدره وعزه، احسب انه من هياطه في المواقف عزوة، اثر سرواله خرق واكياس رز المزه. اثر سرواله خرق واكياس رز المزه، لان ما ادري ايش يقول ينبسط لما ظهر حتى ولو في خزوه، مثل غصن بلا ثمر ادنى هبو بهزه، حالته من رجته كانه مصاب بنزوه. والله يا ذاك الشنب ان الحلا في جزه، ما بقى له خوته لا بعث منه بزوه. سلامتكم. سلمت اهلا وسهلا. الشاعر محمد بن دوحان، اتحفنا بما لديك جولة. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. قول الضيق وهمومي ولوعات الايام، والحظ لا قصر ومكن وسومه، والليل لقب الجرح واهات والام، والغدر لرها وسط قلبي سهومه، والياس وامال انتوارت والاثام، والتيه والحزن وهبايب سمومه، واشياء تدعوني الى درب الاحجام، والقلب صامد ما تراخت عزومه. يعني الوعد يا هيه قدام والله ما هني رديه حلو نومه، وان قام يبري للغدر رمح وسهام، غبنه على اللي هيبها في هجومه. الكون واسع ما تضيقها الاقزام، اللي عن الطالات دوم محرومه، يا ما نهيته عن طمانه ولا شام، يغدي بعيد ثم يضوي يرومه. قلت انهل من تعاليم الاسلام، الطيب درب بينات سلومه، لكن ردي الرابعه طاح مقام في خملته ما بين بيعه وسومه. يقول انا فارس وشاعر وضرغام، الشعر يكرم والرجال محشومه، لان الشعر من فوق رميات الازلام، يعني الشعر وهبه من الله قدومه، ما هو تصنع يا مصنع الاوهام، ما كل من طب البحر طاق عومه. واليوم ما كل من طب البحر طاق عومه، واليوم بمجامل وتعتيم الاعلام، طير الشعر شيهان تحداه بومه. واليوم بمجامل وتعتيم الاعلام، طير الشعر حر وتحداها بومه، لاني بضيدان ولا ببوسام، ولا سعد علوش برقع حلومه، لكن يثقل من موازين الاهرام، شاعر واعيش الجز الليله ويومه. سلامتكم. ونعم بيض الله وجهك. طبعا شاعر لا يحمل هم الامه ليس بشاعر، ولو كان ابن جدلان. صدقت. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على رسول الله. سرابي الهجوس وبيح الخافي المكنون، والابداع مولد حرف شعري ومركازه، اجر الحروف ولاه بالحزن لو تدرون، حطبها الضلوع ودم شريانها قازه، يشب الحشاء وشحيلة الضايق المحزون، ليصار صدره موطن الهم وركازه، يشوف الهوان بنظرة المسلم المغبون، ويبكي على التاريخ ويعدد انجازه، يراجع سياسات الخلافة مع هارون، ويرقب صلاح الدين ياتي ونعتازه، لأننا غرقنا في وحول الهوى والهون، بعد ماتت العزة بعد صارت جنازة، ودوك العراق وحاضره ماضي مجهول، ودوك العراق وحاضرها ماضي مدفون على اطلال بغداده وبصرتها وهوازه، وغزه تعزي القدس واثنينهم يبكون على أمة ما بين طيحه وعكازه، وجرح الحرار بشامنا ينزف المخزون. لك الله يا شام الرقى الصعب واجتازه،
وإذا وقف العالم يطالع دم مرهون على ذمة النصين والروس منحازة. جبل قاسيون اثبت، جبل قاسيون اثبت، لك الله نصر وعون. وبشار كالبيران موتها بشيرازه، ولا يا من أمره بين حرفين كاف ونون. تعجل بنصر منك يا قاضي العازة، تعجل بنصر منك يا قاضي العازة. تعجل بنصر منك يا قاضي العازة. نسأل الله النصر والتمكين لإخواننا في الشام. وكما قال أخونا محمد بن دوحان: شاعر لا يتألم لآلام أمته فليس بشاعر ولا يستحق أن يطلق عليه اسم شاعر. صحة لسانك يا أستاذ محمد. بالمناسبة يعني مقدمنا هذه الليلة من الشعراء اللي أنا أعتبر نفسي تلميذ في مدرسته. احنا خجلانين منها والله. الله يجزاكم الجنة. نعم. أبد أنا الليلة عريف أمسي ولست شاعرا، الله يرفع إنما أستمع إلى إبداعاتكم. الجولة الثالثة ومع الشاعر مرعي بن حربان يختار لنا ما يشنف بها اسمعنا. قصيدة واحدة. نعم. هذه قصيدة مستوحاة من قصة يوسف عليه السلام. يقول ظبيني ناظرني وانا ما ريته في المنام، لا واحلي لك تمنيت ان تراني بس ما رأيتني، عليه من حسن واوصاف النبي يوسف عليها السلام. ويقول يكرهني يا اخواني من ابي وانت حبيتني، القوني يا اخواني بغيابة الجب العميق بظلام، ودليت دلوك مع سيارة يسقون ولقيتني، وتباشروا بي ولكن اشتروني برخص من الحطام، وكرمتني يا عزيز القوم في دارك وربيتني، والله عاصمني وانا في عنفواني من الخطا والحرام، وشهدت لي بالقميص اللي يبريني وبريتني، والقوني بسجنهم من بعد ما بان الدعاوى الخصام، وارسلت رؤياك لي وافتيتكم فيها وفكيتني، وملكت مصر وجعلك الله عليها سيد ما يضام، وانا طلبتك توليني خزاينها ووليتني، وناديت بالعير فيكم من سرقنا يا مولين شام، واخذت لي خويا من اللي فرطوا بي قبل واعطيتني، واخذت مني قميص فيه ريحة يوسف أزكى غلام، والقيته بواجه بي وارتد له شوفه وبشرتني، والله جمعني مع اخواني وابي وامي على ما يرام، وكنت الذي دلهم عني بعون الله ودليتني،
وبين سجود الكواكب والشمس عندي وبدر التمام. واخرجني الله من سجني وجاب أهلي على ما امتني. فالحمد لله ما صلى مصلي من الخلايق وصام. والشكر لك يا جليل الملك يوم أعطيت وارضيتني. سلامتكم. سلمت صح لسانك. شاعرنا محمد بن نغموش. اسلم. وحبذا لو تتحفنا بشيله والله الصوت موجود وعاد الصوت انا شوف كيف هب الصوت. هو بيلحق السلام ما عليك، لكن لو تشيلها ابشر. بس بنسمعكم قصيد اخر الليل علشان خلي الشيلات الاخيره. ايه تفضل الصوت. تفضل تفضل. قلت السلام وقال ترحب تماتيك. ما شاء الله. قلت السلام وجاوب ارحب تماتيك. ما وقف الترحيب لين ابلغ رضاك. الله يزين يا محمد ملافيك والله يجعلني على قد ملفاك. ابطيت بالجيه وانا في حراويك يا نور عين اللي على النايد اغلاك. قلت البقايا مرحب قلت البقايا مرحب الله يعافيك. مستعجل وعلمي سلامتك وعفاك. اقطع حبال الوصل ربي يخليك لهلك وانا مالي بشوفك ولا ماك. كثرت في الترحيب. قلت البقايا مرحب الله يخليك. قلت البقايا مرحب الله يعافيك. مستعجل وعلمي سلامتك وعفاك. اقطع حبال الوصل ربي يخليك لهلك وانا مالي بشوفك ولا ماك. كثرت في الترحيب والبهرجه هذيك. لسانك ينقط عسل وانت كلاك. عنوتك عنوة فيس وتويتر وكيك. وعرافتك يا يب رب يا باك. يعني الوفاء محصور ما بين عنوتك عنوة فيس وتويتر وكيك. وثقافتك يا يب رب يا باك. يعني الوفاء محصور ما بين يديك اما على ايفون ولا على بلاك. الله. إن قالها ابن فطيس ما عاد يمديك معي. ما هو بيمديك حتى لو مداك. وإذا دعا الله من فعولك يجازيك أدعي لك الله بجزل الخير يجزاك. علمتني وش الوفا في مباديك. وعلمتني أن الغدر شانك ومبداك. خذيت من جرعة غرام الصعاليك أقوى مناعة ضد عدوى التصعلاك. أبتركك للدهر عني يداويك. والوقت دكتور بيصرف لك دواك. الله. بنيت قصر العشق عدة مداميك. ورسمت قلب الحب في كل مدماك. واغلقت بيبانه وكل الشبابيك. لا عاد لا باب ولا عاد شباك. واقسمت ما هو لك ولا هو بيحويك. وما حد بيسكن فيه مثلك وشرواك. محجوز للي يحبهم في الخلد شيك. هذا إذا لك في الهواء حس ودراك. نصيتك بعلمي ولا اني بناصيك. واختام علمي لك سلامتك وعفاك. سلامتك وعفاك. سلمت صح لسانك. والله يعينه عليك. ويستاهل اللي بنيت له هذا القصور هذا. يستاهل نشهد. الشاعر محمد بن دحان تفضل بما لديك. لا فضلك. شيله يا ابو عبد الرحمن يطلب شله. تبغون شله؟ الله. سدوا اذانيكم. ما لي دخل ماني مسؤول عن ذاك اللاش. يقول صلوا على النبي. صلى الله عليه وسلم على رسول الله. فديت رجلين الثنتين يا يمه. سلام. قول يلا ان الله يرزقنا بر والدينا. قول امين. احيانا وامواتا. اللهم امين. فديت رجلين الثنتين يا يمه. يا موطن الطيب يا شرعه ومنهاجه. يا العابده يا النقيه ذمتي ذمه موفيك. قدرك لو الاضلاع من عاجه. يا الطاهره يا النقيه ذمتي ذمه موفيش. قدرش لو الاضلاع من عاجه. يمه سطاب الزمان وهمه وغمه. بيع خوافي الكتوم وبين الحاجه. ليلين واركاب فكري تارد الجمه. وتصدر حيام قبل تعن وتواجه. الليل الاول اشت العزم والمه. خوفي طول البطا ما عاد نتواجه. والليل الاخر صروف الهم. والليل الاخر صروف الوقت ملتمه. تعزف على عروق قلب فيه دولاجه. اخاف
ساقي يسير بخطوتي يمه واطيح واغرق ببحر هاجة امواجه. الجاهل اللي عذرته جاك بمطمه، والعارف العاقل يدور المخراجه. واليوم كل سرى يمه على همه، وانا سريت اتحرى الهم يفراجه. يمه ترى ما بقى لي شيء يا يمه، يكون دعوات ان شاء الله يقضي الحاجه. سلامتكم. الله يقضي الحاجة. سلام. سلمت صحة لسانك، وأسأل الله العلي العظيم أن يبلغنا بر والدينا جميعا. اللهم. الشاعر مرعي بن حربان وفي الجولة الرابعة اختر لنا قصيدتين تتحفنا بهما. قل على ضفاف انهار جنة هوانا، تضحك رياحين ويتبسم الورد، ذعذع نسيم وداعب الأكحوانا، مد القمر يده على الجزر والمد، والكوكب الدري وزينة سمانا، والمشتري والجدي والبرق والرعد، وعباد شمس يميل خصره معانا، لما نولي الوجه للبيت الأسعد. وسنابك الخيل الأصيلة تفانا في خدمة الفارس وفي ذروة المجد، وصواعق الدنيا عيانا بيانا ترتد عن منهج سنة محمد. ربيع عمر وكل شيء ورانا، حتى بواكير الصبا حدها حد، عبر الأثير وموجة الانفتانا، يعبر رحيق النحل بوابة الشهد، مالي ومالك والخلائق ترانا، نقول عهد الله ولا نوفي العهد. وإذا هززنا الجذع يرمي ثمانا من باسقات النخل، والطلع ينضد، كان أجمل أحلامك وغاية منانا، إنا نكمل شدة النون بالمد. وكانت حبال الوصل بيدي متانا، ورخيتها وشد ما عاد تنشد، ما كان والله العشم يا دوانا، حتى تجرعنا من الهجر والصد. يا مارج من نار جني وجانا، وحر كبد ما لنا غيرها كبد، يقولون محد سالم إلا الجبانا. وأقول سلم لي على باهي الخد، ما غرد القمري ولا الوقت حانا، ولا وصلنا يا بعيد المدى رد، وإحنا لنا عامين نرسم لقانا، على مس الليلة على ضحوة الغد. على مس الليل على ضحى الغد. صح الله لسانك. لسانك. قلبك اخضر واحنا ما ندري. كيف شيخ؟ قلبك اخضر واحنا ما ندري. والله إن شاء يغرك الله الشيب. قلوب الجميع إن شاء الله. الكثير من الشباب والشيبان موجودين، تناسبهم الغزليات شوي. ويقول هنا: ريحة مطر ولا تسوق المطر، ريح هلا هلا بالطرش ومرحبا به، أجمل من البستان والورد والشيح، توقيع برق فوق صدر السحابة، يهزني ذكر الرجال الطحاطيح، ويشوش راسي والخلايق تشابه، ولا بتخدعني دموع التماسيح، ولا بتطربني لحون الربابة، شرفت جمهوري ولوحت تلويح بيدي، وضميت الوفا والمهابة. كفو. شرفت جمهوري ولوحت تلويح بيدي، وضميت الوفا والمهابة، وعلمت ابو زيد الهلالي بتوضيح ان الشجاعة للنبي والصحابة، وان عليه الصلاة والسلام، وان الفصيح يصيح والفارس يطيح، وان القراية بنت عم الكتابة، وبشرك بان الرجال المفاليح، من لا يجيد الشعر جاد الخطابة، وبشرك بان النجوم المصابيح، لكل نجم ساري قد سرابه، ملاحم ومعلقات وتواشيح، في راس ابو خالد وصفحة كتابه، أدليت لأصحاب الإذاعة
تصريح واخفيت رايي فيها عن كل نابه، واللي سمع تصريح أنا قال تلميح ولا يعرف إني أسد وسط غابة. كفو. سلمتوا. اللي سمع تصريح أنا قال تلميح ولا يعرف إني أسد وسط غابة، أرد على العاقل ومن غير تجريح واسكت عن الجاهل ولا دق بابه. النار يعرف حرها مدرك الفحلة وعذاب المبتلى وعذابه، والجنة أروح للنفوس المراويح من مجلس بين الأهل والقرابة. خلى المطر في انه علاج المجاريح وانه ثواب الله وانه عقابه. سلامتكم. صحة لسانك. سلمت له انت. شاعرنا محمد بن نغموش كما وعدتنا نريد شيله. طيب قصيدة وشيله صح؟ قصيدة وشيله او شيله وقصيدة اللي يعجبك. ورع نطحني ثم وقف واختلع. معلوم. ورع نطحني ثم وقف واختلع، ذكرني بخوف المها وجفالته، ما ادري دلاخه في الولد ولا دلع، الشاهد اني من هبل من حالته. قام يتعذر مير عذره ما انبلع، من قبح عذره تنبلع فسالته، يقول قلبي يوم شفتك انخلع، ذكرتني الارهاب في جلجالته، والجاهل انا اعذر حتى يطلع، واقرا عليها النص مع دلالته، وان كان عيا ما اطلع ولا انقلع يا خوفتي لاجهل على جهالته، ورعند راس برا يحسب انه طلع سطح القمر وهو على هبالته. ورعند راس برا يحسب انه طلع سطح القمر وهو على هبالته، سموم فكر الغرب في جوفه بلع، يبغى الامور مملكتنا فالته، والمشت حسره في مصاب بالصلع، يعني التحضر ما هو بعمالته، جلال بلنا السلبي والايجابي قلع، البر فازوبه ولهنا خالته، خذا رعاع الناس للفلته ولع، والمجتمع بلواه من حثالته، لوبه حريق بذلفة امريكا اندلع، قالوا ترى الهيئة سبب لاشعالته، ومطوع الهيئة ليا منه طلع، يسعدك يا وجه السعد وطلالته، صقر يشوق العين لي منه شلع، تهجد طيور طايرة من هالته. نشهد. لو بحريق بذلفة امريكا اندلع، قالوا ترى الهيئة سبب لاشعالته، ومطوع الهيئة ليا منه طلع، يسعدك يا وجه السعد وطلالته، صقر يشوق العين لا منه شلع، تهجد طيور طايرة من هالته، ما هو من اللي لاحتمل الموقف خلع، ولا يلوك الحكي مع نقالته، وما هو منصابه على الدنيا هلع، وما يلحق منه ورا جمالته، ثابت خطى في المجد عمره ما ضلع، وغيره تروم المجد ولا طالته، تبت يدا ابي لهب يوم اقتلع، غصن الحطب والحبل في حمالته. سلامتكم. صحة لسانك. سلمت. والشيله؟ الشيله اللي يقول علاقاتنا في الناس من كل شكل ونوع، ولو كان غيرك في العرب ما انشغل بالي، أحب الرفيق الذربي واللي كريم طبوع، وضعيف الروابع في العرب ما له مالي، أكلمك وطنش وصوت الجرس مسموع، وكاني بك تصمت لما شفت جوالي، وانا ما حداني يوم اكلمك فقر وجوع، انا ما حداني الا محبتك يا غالي، ولا انته بمقطوع ولا اني بعد مقطوع، اذا رحت في حالك وانا رحت في حالي، لكن المخوة عندنا شانها مرفوع، كما عود
صحة لسانك. الله يسعدك. ما شاء الله تبارك الله. شاعرنا محمد بن دوحان، طال عمرك. لديك قصيدتين فاتحفنا بهما، ويا حبذا برضو شيلا. لا شيء ما يمديها مرة مرة مرة، معذور. لك يطيح المخيم ما لي دخل. تفضل أجل. في بيتين اسميها ومضة، يقول نشكي المهونة واكبر اسبابها حن السبب وندور من الدجا ضي، نهتم في الكورة ونهتم في الفن، ولا فلحنا لا في هذه ولا ذي. سلام سلام عليك. اما القصيد بعطيكم تغريده غزلية. شكل هذه ها؟ تفضل. بعطيكم غزلية. ما تفضل. يبغى غزلية، فصحى. لا غزل ايش؟ لا. غزل ما لا تخرب. فصحى غزل. فصحى. يبغى تفضل. يسمعكم غزل. سبقنا الشايب ذا وقلبه خضر وحن صلوا على النبي. اللهم صل وسلم. أعطنا فصحى غزلية، ما في مشكلة. فصحى غزلية. فصحى من جنبها يعني ما هي فصحى. يقول سمو الشعر يا درر اللآلي، أما آن الثبات على المعالي، ألم يصليك جمر الشوق حتى تعذبت الحروف من التعالي، ورب العرش أن اليأس كف يسوم تفاؤلي، حد السلال أصوغ الحرف من وله وشوق مواردي على العدة زلالي، وانا اللي تاقى في الهقوات عندي معرب جد من عمي وخالي. عليكم زود. وانا اللي تاقى في الهقوات عندي معرب جد من عمي وخالي، ولا معرب جد من عمي وخالي. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم. وانا اللي تاقى في الهقوات عندي معرب جد من عمي وخالي، ولا ينفع يكون طول بيدي ثمار المجد في روس الطوال، يا نفس وروم الجمايل وجم الماقفية، لاجى مجالي أغامر وأتلي صهوة عزومي وجيب الفود من صعب المنال، ولو أدنى الزمان سماء جهدي فأقدامي على قمم الجبال، أجر الصوت مبحوحا حزينا وجودي يا وجودي بري حالي، وجودي وجد عود قل حيله، ولا له لا قريبة ولا عيالي، على روح الطهارة والفضيلة كمال الزين لله الكمال، زهور شقائق النعمان تزهو وشوك الغصن حال من الوصال، مناة القلب أن ألقى مناتي عنود الغنج طاغية الدلال، ذبحني الشوق يوم وصلت عنده الظاهر اختلعت. عنود الغنج طاغية الدلال ذبحني الشوق، يا هيها اسمعيني وشوفي ويش من بعدك جرالي، جفت عيني منامي في غيابك، صحيب الهم ومخاوية الليالي، ولو طال الغياب هنا مكانك، وسط قلبي تحت في الظلال، فلا يمكنني أن أنساك قطعا كذا ولا كذا يا هم ملالي. يا سلامتك. ملالي سلم صحة لسانك. صحة أبدانكم. الجولة الأخيرة في أمسيتنا هذه الليلة مع الشاعر مرعي بن حربان، اختر لنا يا فصيح يا شعبي. عاد فتح لنا الأستاذ محمد الباب. ما ادري رغبة الجمهور اسألهم يبغون فصيح، موجود فصيح. اقرأ ما لديك. أنا عن الجمهور. ها؟ أنا عن الجمهور، تفضل بما لديك. فصيح؟ إن وجدت فصيح فحبذا. الفصيح أفضل يعني. ها؟ إذا بتأخرك أستاذ مرعي فأعطنا النقط عادي. لا هو عادي بس يعني شوي. لأني أنا من نسك أنه كان الأمسية شعبية، فالأستاذ مرعي ما قدم الفصيح يعني. قصيدتين هي ولا قصيدة واحدة؟ قصيدة ولا قصيدة واحدة. قصيدة واحدة. نعم. طيب قصيدة بعنوان صفحة من التاريخ. والعفراء ماتت والغرام غرامي، وبكى عليها عروة بن حزامي، وصبرت لم أذرف عليها دمعة وكأنها ما حطمت أحلامي، وكأنني ما زرت يوما دارها أو جاءها رسل الهوى بسلامي. عفراء لا أدري لماذا ودعت وأنا على الدنيا أشد حزامي، وأقول إني قد صبرت وإنني ما عدت أنثر شعرها بكلامي. من أنت يا هذا؟ فقال أنا الذي أسرى بها سيرا على الأقدام،
أنا صفحة التاريخ يكتب فوقها اسم الفتى وحوادث الأيام. يا أيها الرجل المعذب نفسه هون عليك فأنت في الإسلام. ماذا تقول؟ فقال من يبكي على طلل فذلك عاشق الأوهام. ماذا؟ فقال عليك ألا تشتكي من هجرة الأخوال والأعمام، وعليك ألا تستعيد سوالفا من سيرة الأنساب والأرحام. أو ولدت بالنور الذي تبكي له أم أنت منذ ولدت رهن ظلام؟ هل ذقت يوما ساعة من راحة أم أنت بين متاعب وسقام؟ أبني إنك شاعر من أمة سقطت مناقبها مع الأعوام. الساعد المفتول أصبح واهنا ويهزه للضرب قلب نعام. وإذا أتى فيها بوادر فارس حكم القضاة عليه بالإعدام. ويحاول التاريخ يكسر ساعدي وأقارع الصمصام بالصمصام، ويشن غارات علي لأنثني وأبيت ألا أعلن استسلامي. فدعا علي وقال يا أنت الذي أخرجت حباتي من الأكمام. في وجه أمتنا حديث تعجب، في وجه أمتنا حديث تعجب وعلى الجبين علامة استفهام. أقرأتها؟ كلا، ولم تقرأ سوى صفحات مجد ضاع تحت ركامي. ورواية الأمجاد دون سيوفها عار ونار وارتكاب حرام. وحديثنا وكنا دائما يلتف بين النقض والإبرام. حكماؤنا من فرط حكمتهم غدوا يستصحبون الجور في الأحكام. نظرا لما يجري وما تأتي به سنوات رعي الذئب للأغنام. إذ نحن من وضع القياد بجيدنا فاقتادنا الأعداء كالأنعام. هب أننا أبناء أم حرة من يستبيح ثرى أبي الأيتام. سلامتكم. سلمت. لا فض فوق ولا عاش عشان يؤوك. الشاعر محمد بن غموش تفضل بقصيدة. قل يا تركي توكلنا على الواحد الوهاب، سبحانه. الأرزاق مقسومة ولا جال مكتوبة، نعيش وندرجها مع الناس والأصحاب، ونار الأمل في موقد الياس مشبوبة. صبورا ولا اشكل هم حتى على الأقراب، ولو كان حظي في الزمن دوبي ودوبه، لما صار لي عازه وانا العازتي طلابه، اشوف الكفو واشد في خطوتي صوبه. عصامي ذات وابذل الجهد والاسباب، وشخصيه الرجال تظهر من اسلوبه. خذاني الحياه لا اقول تكفى، ترى الاطناب ترى اخذت بيت الشعر ميال على جنوبه. في وجد عيني وجد من واجه الحراب، وسيفه معه لكن يمناه معطوبه. على قصر عز ودي ادخله مير الباب، تقفل علي وساعة العمر محسوبة. انا يا رفيقي بس رجال خيل مع الاشناب، ووقفة رفيق انكف وشرواك مطلوبة. ترى الذيب ما هو بذيب لولا السطر والناب، وذياب بدون نياب ما هي مهيوبة. سلامتكم. صدقت. سلمت. الشاعر محمد بن دوحان اختم لنا بقصيدة. والله أنا ما أدري إيش أختار، لكن في قصيدة أسأل الله ينفعنا وياكم بما نسمع وبما نقول. اللهم آمين. يقول لو عشت كم بتعيش فوق 80، لو عشت كم بتعيش فوق 80، من بعدها الديان تقضيه دينه. الآدمي من طين ويعود في طين، من العدم مخلوق نطفة وجينه. والآدمي مجموعة أيام وسنين، لا من قضت يصبح بقبره رهينة أعماله وما قدم يبين. في يوم ما ينفع خدينه لا صاح صايحهم، وجوله ملبين والدمع فايض والملامح حزينة. والموت ما يرحم ولا يعرف اللين، لا حلب بنادم يبيح كنينه، واهله يصيحون فزعوا يا الميامين، والكل حوله مرخصين ثمينه. والموت يقطع في شليله بسكين، يقضي على آخر لحظة من سنينه. ثقل النفس وتوسعت حدقة العين، ثم حشرجت روحه وثقلت يدينه. طويت صحايف عمره ولا لها الحين، يكون ما قدم بزينه وشينه. ما ينفع أهماله ولو هو ملايين،
ولا ينفعه ربعه ولا أحد يعينه، ما ينفعه يكون ما وافق الدين وما دونها حسرة وغبن وغبينه. غبني على اللي مات ما قدم الزين وش العذر ما تقدم يمينه. غبني على اللي مات ما قدم الزين وش العذر فيما تقدم يمينه. غبني على اللي مات ما قدمت زين صحة لسانك. وأسأل الله العلي العظيم أن ينفعنا وإياك والسامعين بما نقول ونسمع. أيها السادة الحضور، إلى هنا وصلنا وإياكم إلى ختام أمسيتنا، شاكرين لكم حضوركم واستمتاعكم وأنصاتكم، كما أكرر شكري وامتناني لشعرائنا وفرسان هذه الأمسية، الشاعر مرعي بن حربان القرني والشاعر محمد بن نغموش والشاعر محمد بن دوحان. لكم جميعا مني ومن مخيم الدعوة في أبها كل الشكر والتقدير. كان معكم في التقديم أخوكم غانم بن جراد القرني. نعم. عليك زود. خيمة أبها السياحية، خيمة أبها الدعوية، تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. ضيوفنا الكرام، نشكر لضيوفنا هذه الليلة وهذه الأمسية الجميلة. نشكر كل من شاعر غانم القرني، شاعر محمد بن نغموش، شاعر مرعي بن حربان، شاعر محمد بن دوحان، ونسأل الله تعالى أن يجعل هذه الكلمات التي قالوها وحضورهم وتشريفهم في ميزان حسناتهم. لدينا قبل أن نبدأ معكم السحب ونبدأه مع ضيوفنا تكريم بسيط لضيوفنا هذه الليلة، ويستلمون ضيوفنا تكريمهم من يد الشاعر غانم القرني. تفضل من الشباب. تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. أولاها فيصل همه وحداها نحو القمة، وكفاها كل ملمة فله بالحب تحية. سحبنا اليومي على جوائزنا بحضور شعراء المبدعين. أعطونا الجوائز. نحو القمة الجوائز. وكفاها كل ملمة فله بالحب تحية، فله بالحب تحية. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية. مع مصورينا المبدعين ومع مخرجنا، ونبدأ في الاختيار لفائزين هذه الليلة. والجوائز طبعا أجهزة هواتف محمولة، ولدينا جائزتين مميزتين، جهاز جوال سامسونج وجهاز بلاك بيري. نبدأ. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية. سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية معنا هذه الليلة. تفضل تفضل. بمناشطها الحيوية تفضل. وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة من دوحان. تفضل. ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. نتعرف عليك واللهو بغير ضياع. حياك الله أستاذ ياسين. تفضل. دقيقة بس الصورة. ومعارض إبداعية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل
عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية تدعو تعرف على ضيفنا سليمان يحيى الحفظي. حياك الله يا مرحبا، تفضل. دون غلو هدامي أو أفكار غربية أبها الدعوية فايز الثالث هذه الليلة تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي تفضل، دون تفضل. غلو فايز الثالث. هدامي أو أفكار غربية استلم جائزة خيمة الشاعر أبها السياحية تفضل. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية منهجها نهج صافي نهج بنات أسلافي لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية تعرف عليك محمد بن أحمد منهجها الهادي ياسين. حياك الله، تفضل. لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية خيمة أبها الدعوية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها استلم جائزته من الشاعر غانم القدري. نتعرف عليك محمد عبد الله الشهراني. حياك الله استاذ محمد، تفضل. وبرامجها النوعية طيب، هي للأسرة كالشمعة جائزتنا الأخيرة جهاز بلاك بيري. يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية تفضل. أولاها فيصل هماه وحداها نحو القمة وكفاها كل ملمة فله بالحب تحية فله بالحب تحية طيب، مين فايزنا؟ أولاها فيصل هماه وحداها نحو القمة وكفاها كل ملمة فله بالحب تحية تفضل، فله تفضل، بالحب تفضل. تحية أبها السياحية أبها الدعوية أبها السياحية أبها الدعوية ياخذ جائزته من تصور مع شعراء. حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية أبها أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. بهذه الفقرة نصل وإياكم إلى ختام هذه الليلة. نذكركم بضيفنا يوم غد بمشيئة الله تعالى الدكتور خالد بن سعود الحليبي بعد صلاة المغرب، وسيكون ضيفنا بعد صلاة العشاء الدكتور عبد الله بن هادي في حديث الذكريات، وسيكون ضيفنا الممثل صالح أبو عمرة مقدم برنامج روايا. حتى ذلكم الحين نستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة
تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبهى الدعوية، خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية. الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. منهجها نهج صافي نهج بنات أسلافي لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية. لا تنعق بالحرية. منهجها نهج صافي نهج بنات أسلافي لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية. خيمة أبهى الدعوية، خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. أولاها فيصل همه وحداها نحو القمة وكفاها كل ملمة فله بالحب تحية. فله بالحب تحية. أولاها فيصل همه وحداها نحو القمة وكفاها كل ملمة فله بالحب تحية. فله بالحب تحية. أبهى السياحية أبهى الدعوية أبهى السياحية أبهى الدعوية. سياحية دعوية حيوية نوعية. سياحية دعوية حيوية نوعية. أبهى أبهى السياحية أبهى الدعوية أبهى السياحية أبهى الدعوية. سياحية دعوية الدعوية. سياحية دعوية حيوية نوعية. سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبهى الدعوية، خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبهى الدعوية
تدعوكم